رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نحن ما زلنا في النعم التي يذكر الله بها بني إسرائيل، وقد اتضح لنا أنه كلما أحدث الله لهم نعمة أحدثوا في المقابل معصية. واضح الأمر؟ يعني نعود للقراءة من جديد حتى نشوف. كلما أحدث الله لهم نعمة أحدثوا معصية، ومع ذلك بقي الحلم الإلهي عليهم ممدودا حتى عندما اتخذوا العجل. ومتى اتخذوا العجل الأمر عجيب. في اللحظة التي يمكن أن تعتبر في تاريخ الأمم وحياة الأمم اللحظة الفارقة، صليت على النبي، يمكن أن تسمى اللحظة الفارقة في تاريخ أي أمة ترتبط بالسماء، وهي لحظة تلقي الرسول المبعوث إليهم لوحي السماء. في تلك اللحظة كان منهم ما كان، وذاك ربنا قال وإذ واعدنا موسى. طبعا قلت لكم انه في بعض القراءات وعدنا، ومش قليلة هذه القراءات، على اعتبار ان الوعد والوعيد يكون من مين؟ من الله تبارك وتعالى. اما المواعدة تكون من طرفين، والحقيقة هي من طرفين، ولكن يا سادة المعنى يختلف. وعدنا، الله وعد موسى أن يعطيه الوحي، وموسى وعد الله أن يتقبله ويحمله ويبلغه. أو وعد الله هو الوحي، ووعد موسى هو العهد. كل هذه المعاني تنطبق على واعدنا. 40 ليلة، يعني قلت لكم ان في صورة ثانية بيكون 30 واتممناها ب10. سيدي ماشي، لانه نصوص المفسرين كلهم يقولون انه كانت المواعدة في شهر الحجة كله، ثم في 10 من المحرم، أو بالقعدة، وفي 10 لحد 10 من ذي الحجة. إذن هي على حسب الأشهر الهجرية. فإن كان اسمها بالعربية هو هكذا محرم صفر، أيضا عند الأنبياء السابقين كان تأريخهم أو توريخهم كما لغتنا كانت بهذه الأشهر الهجرية. والأشهر الهجرية كما تعرفون البداية فيها من الليلة. الأشهر الشمسية البداية فيها من النهار. هنالك نقول يوم كذا، هنا نقول ليلة كذا. صليت على النبي. هذا الأشهر واعده الله، وتوجه موسى مسرعا لوعد الله ومشتاقا
لعهد الله. أين الدليل على اشتياقه يا عبد السلام لعهد الله؟ موسى ذهب مسرعا مشتاقا، وين الدليل؟ ربنا قال له في سورة ثانية: ما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال: هم أولئك على إثري وعجلت إليك ربي لترضى. هو استعجل من أجل أن يرضي الله تبارك وتعالى، فهو مسرع متوجه إلى هذا اللقاء المبارك، وقومه من ورائه الذين أحسن بهم الظن. كيف أحسن بهم الظن؟ قال: هم أولئك على إثري، شيء رب ورائي. لا والله يا موسى ما هم مش وراك، الجماعة انشغلوا برقص وقاعدين ويطوفون حول صنم اتخذوه من الذهب الذي اقترضوه من المصريين أو سرقوه من المصريين، شكلوه على شكل عجل ويرقصون حوله، فهم ليسوا على إثرك. الوحيد الذي بقيت أمته وستبقى إلى قيام الساعة على إثره وعلى أثره هي أمة محمد، والحمد لله صلى الله عليه وسلم. موسى عليه السلام وعده ربه 40 ليلة، يعني في شيء هنا محدود. وعده 40 هذا مفعول ثاني على فكرة، أو مضافة إلى المفعول الثاني المحذوف. وإذ واعدنا موسى المفعول الأول. 40 هي إما أن تكون هكذا مفعول، وإما أن تكون مفعول به محذوف. وعدنا موسى تمام 40، تمام 40 ليلة، لأن الواقع بيقول أتم 40 ثم وصله إلى مكالمة الله، إلى تكليم الله له. إذن هو أتم 40 ليلة. فربنا بيقول إلهم لبني إسرائيل، سواء اللي كانوا، وبالذات الخطاب للذين كانوا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كانوا بيقول: انظروا إلى تاريخكم، هذا التاريخ الأسود طهروه أنتم باستحداث توبة. واضح يعني الحكي الكلام لمين؟ الله يفتح عليه. هذا هو تاريخكم، هذا ما فعله أجدادكم مع نبي الله موسى وهارون. لم يكونوا كما ترون على مستوى الرسالة التي حررتهم من فرعون، فكونوا أنتم على مستوى الرسالة التي ستحرر الإنسانية كلها. استحدثوا أنتم شيئا جديدا، حاولوا امسحوا مساوئ تاريخكم باستحداث واقع إيماني جديد. تاريخ أسود. ذلك يقول: وإذ وعدنا موسى 40 ليلة، كلها فيها تذكير. واذكروا إذ كلها كل الحاضرين ثم اتخذتم العجل. ما الحاضرين ما عبدوش العجل، آبائهم اللي اتخذوا العجل. نعم. وإذا بقيتم على مذهب آبائكم، أنتم لم تبتعدوا عن اتخاذ الوثنية أيضا.
العجل في بني إسرائيل رمز الوثنية، فإن بقيتم مبتعدين عن رسالة محمد التي نخاطبكم بها أنتم ما زلتم في دائرة الوثنية. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وأنتم، الخطاب واضح، الناس يواجههم بالخطاب. إذا ادعيتم أنكم لستم أنتم فغيروا ما أنتم عليه. الفكرة واضحة، بس سيدي أنا مش عارف شو بدي أقول لك. القضية هيك واضحة. أنتم ما بكناش، ما بكناش، ما قلناش صب. أما زلت على نهج هذا التاريخ الأسود؟ نعم أم لا؟ ليش بدهم يقولوا لا نقول طيب تفضلوا. آمنتم بمحمد الذي أوصاكم به موسى كما أوصى به من قبل موسى إبراهيم ويعقوب وإسحاق وإسماعيل؟ شو رأيكم؟ شو اتخذتم العجل. في القرآن الكريم هذا اتخذ الصنمية تكرر، واتخذوا من دون الله آلهة واتخذوا هكذا. شو يعني هالاتخاذ هذا؟ هي أصل الكلمة كيف يعني؟ اتخذوا شيء، اتخذوا، هذه فيها تشديد ومبالغة. اتخاذهم كان عميقا، كان عميقا، لأنهم لم يضللهم أحد بذلك، هم أرادوا ذلك. ولهذا السبب عندما أتاهم موسى هم اتهموا السامري، طيب اتهموا السامري كويس، وانتوا احنا بنخاطبكم اليوم. السامري هو الذي ضلل الدنيا بني إسرائيل. نعم. طيب شو رأيكم صلحوا ما ضل به آباؤكم؟ ما فيش. إذن القضية أنتم اتخذتم ذلك، افتعلتموه فعلا وتريدونه. ورب جل جلاله يعني يضع كلمة هنا ثم اتخذتم العجل. لو استمر النص يا سيدي ثم اتخذتم العجل وأنتم ظالمون، النص صحيح شيء. اتخذتم العجل ظالمين وأنتم ظالمين، واو حال وأنتم مبتدأ، ظالمون خبر، والجملة في محل نصب حال. الجملة والنص السياق صحيح. أجل من بعده، اتخذتم من بعده وأنتم من بعده اتخذتم العجل من بعده، من بعد انطلاق موسى بأشواقه لكي يأتي بالرسالة، يأتي بالتوراة بالوحي. فبنو إسرائيل برسالة موسى ومهمته أنقذهم بإذن الله من فرعون، حررهم. الآن
أراد أن يهذب أخلاقهم ويمحو آثار العبودية للمخلوقين فيهم، فذهب ليأتي بالتوراة. من بعده هل هذه بتدل على انهم خلفوا موسى بصدق؟ لا. سؤال آخر، عندما قال في السورة الأخرى هم أولئك على إثره، هل جاءوا على إثره أم اتخذوا من بعده؟ ما لهم من بعده؟ مش أثر موسى وراءه، هو مشى، هم يجوا بعده، هم يلحقوا بعده شيء، هم بعده يحكوا ولا قعدوا يرقصوا للعجل. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. قد يكون المخاطبون احنا ما نشعر، لا إلك علاقة، هذا تاريخكم الأسود الذي ما زلتم تعتزون به. فضل قل أن هذا تاريخ، صفحة مضت ونحن نفتح صفحة إيمان جديدة مثل أمة محمد صلى الله عليه وسلم تماما. نحن لنا تاريخ جاهلي طويناه، يعني طويناه التاريخ، ولكننا ما زلنا ننتفع بما فيه، ببعض ما فيه. يعني مثلا المعلقات التي كانت في زمن الجاهلي ما زلنا ننتفع بها، بعض الأخلاق اللي كانت في زمن الجاهلي ما حتى أقرها الإسلام. لكن هل بقينا على ما كان عليه آباؤنا قبل الإسلام الجاهلية، أم أننا من وراء محمد صلى الله عليه وسلم فتحنا صفحة جديدة كلها إسلام وإيمان وإخلاص وحب وخير؟ انتوا يفتحوا صفحة جديدة. ثم نقول ثم عفونا عنه من بعد ذلك لعلكم تشكرون. تعرفوا لما تقول عفا، نقول عفا الأثر، شو يعني؟ محاب. ولكن هذا المحو بظل وراء شيء. نقول عفونا عنكم آثار عبادتكم للأصنام، لم نبق لها في الواقع شيئا، حتى لا يظل الواحد منكم متذكرا لذلك أو مؤنبا لنفسه. هذا فضل عظيم. عبادة العجل محونا، عبدت العجل وأنتم ظالمون، مش هيك؟ الآن محوناها، فهل أنتم شاكرون؟ ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، مش هناك فيه من بعده هيك؟ بعد عبادتكم للعجل عفونا عنكم، بعد وثنيتكم المنحطة عفونا عنكم. والحديث برضو المخاطبون فيه المعاصرون والمتهمون فيهم السابقون اللاحقون، إذا لم يغيروا صفحة فهم متهمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، بعد عبادة العجل، فهل أنتم لعلكم تشكرون؟ تعرفوا لعلكم، لعل هي
لا تعطي معنى الترجي، والله أعلم. مش لعل فيها رجاء، يعني أرسلت إليك لعلك تأتي، يا رجاء. هنا معنى الرجاء بعيد، والله أعلم. لاحظوا بقرأ لكم النص: ثم عفونا عنكم من بعد ذلك. ليش عفونا عنكم؟ لعلكم تشكرون. إذا لعل هنا فيها معنى التعليل أكثر من الترجي، وكأنه قال ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لتشكروا أو لأجل أن تشكروا. في هذا الشيء افطن شدك بسبب الله لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، بعد كل هالمصائب لعلكم تشكرون. السؤال المطروح: ما هي علامات شكرهم؟ الدلائل الواضحة على أنهم شكروا فعلا. سيدي، هنالك دليل قاطع واحد: لا يكونوا شاكرين إلا إذا اتبعوا محمدا عليه الصلاة والسلام. لا يكونوا شاكرين، أو بمعنى آخر: لا يكونوا شاكرين إلا إذا أتموا وصية أنبيائهم، ووصية أنبيائهم تلخص باتباع محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. بعد ذلك بقول عفونا عنكم من بعد عبادة العجل لعلكم تشكرون. قلنا يا جمال لعل هنا فيها تحمل معنى التعليل أكثر من الترجي. ثم تأتي النعمة الجديدة برضو: وإذ واذكروا إذ آتينا موسى الكتاب. يا سيادي، واذكروا إذ آتينا موسى الكتاب، وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. طبعا ما قال وإذ آتيناك الكتاب، الذي يؤتى الكتاب بحق هو الذي يلتزم به، ولكن عندما كان يقول آتيناكم كذا آتيناكم، مقصود فيها آتينا نبيكم، فلم تحملوا أنتم ما آتينا نبيكم أو ما أرسلنا به نبيكم. وقد جاءت سورة من القرآن الكريم من المفصل تبين ذلك، وهي سورة الجمعة: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار، أجلكم الله، كمثل الحمار يحمل أسفارا. هكذا هذا وضعه. والعرب زمان كانوا يعتبون أو يحتقرون من يحمل العلم ولا ينتفع منه بشيء، وكانوا يضربون ذلك مثلا كالعيس في البيداء يقتلها الظما والماء فوق ظهورها محمول. الماء على ظهور الجمال وهي لا تستطيع أن تشرب، لكن هذا الشاعر العبقري لا يدري أن الأمر يختلف منها.
الجمال ليست عندها قدرة مهما كانت قوية أن تمد يدا أو رجلا لتناول الماء. هؤلاء الذين حملوا التوراة استطاعوا أن يحملوا، استطاعوا أن يمدوا قلوبهم لأنواره وعقولهم لمفاهيمه وجوارحهم لأحكامه ويتناولوا، استطاعوا أن يتناولوا ذلك. هم رفضوا، هم لا يريدون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. الكتاب والفرقان، طبعا هنالك قراءة وإذ آتينا موسى الكتاب الفرقان، هكذا جعلوا الفرقان بدل من مين؟ من الكتاب. وقراءة ضعيفة هي العطف أقوى. وإذ آتينا موسى الكتاب وهي الرسالة التي فيها عقائد الدين، والفرقان الذي فيه التفريق بين الحق والباطل من أحكام. الفرقان هو أحكام التوراة، أو الفرقان الذي مع موسى. معروف عندنا أن موسى أوتي الفرقان، أوتي الكتاب وأوتي الفرقان. هنالك لموسى صحف، إن في ذلك إن ذلك لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. نعم. فهل الفرقان هي الصحف؟ وارد. هل الفرقان هي الشريعة؟ نعم. هل الفرقان هو نفسه الكتاب؟ برضو وارد. المهم أن الذي أوتيه موسى يفرق بوضوح بين النور والظلام، بين الحق والباطل. أبوا إلا أن يكون الباطل هو المسلك الذي يسلكونه. الآن النص القرآني بيقول واذكروا شيئا جديدا. وإذ قال موسى لقومه يا قوم، هنا يريد أن يبين لنا كيف كان العفو عنهم بعد عبادة مين؟ عبادة العجل. يا إخواننا في مسافة بين ثم عفونا عنكم وهذا النص. يبدو أنهم حتى بعد أن عفي لهم عن عبادتهم العجل لا أبوا كما في آية في كتاب الله إلا أن يزيدوا الأمر أخرى شحطاء عندما قال هذا إلهكم وإله موسى. قاتلكم الله، أنتم ضللتم وموسى ذهب ليناجي ربه. كيف هذا الكلام؟ فجاء موسى وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. ويصر النص القرآني على هذه الكلمة اتخاذ. في نوع من الإصرار على ذلك، في نوع من العبودية للمخلوق في ذاته، لسه لم يتحرر داخلهم، لا عقولهم تحررت ولا قلوبهم تحررت. مشكلة. طب الحل بدنا نتوب. قال لتوبتكم شرط، وكأن هذه التوبة أو هذا الشرط يعني حد من الحدود، كأن التوبة في عهدهم استحدث لها حد جديد على ذلك. إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. طيب وبعدين
قال فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. عارفين شو القصة؟ يعني إن أردتم أن تكونوا تائبين بحق فالذين لم يعبدوا عليهم بقتل الذين عبدوا. لا مجال لإبقاء هذه الفئة بينكم، لأنه يبدو لا مجال يا دكتور يا أستاذ لإصلاحهم. منهج الدين عادة إن كان يرجى إصلاح المخلوق أو المكلف يمد له مرة ومرة ومرة، لكن عندما لا يرجى إصلاحهم ينتهي الأمر بالنسبة لهم. هكذا جرى مع قوم نوح: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. هؤلاء خلاص اسمعوني مليح، عبدوا العجل وما زال العجل في قلوبهم. أين تجدون هذا الكلام في كتاب الله؟ قال وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم، يعني كفرهم كان واضحا. وأشربوا في قلوبهم العجل يعني حب العجل. هذا الاتخاذ تطور إلى حب. اتخاذ تطور إلى حب. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. هكذا. فموسى جاء وقال لهم إنكم وقال موسى لقومه يا قوم نعم خير إن شاء الله إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. القول الراجح هنا أن الذي لم يعبد يقتل من عبد. هؤلاء الذين عبدوا العجل وأشربوا حبه في قلوبهم ليس من المتوقع أن يصلحوا، ما في مجال لإصلاح. ولذلك خلاص فعلا فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. بعد ذلك يتوب الله سبحانه وتعالى عليكم. إنه هو التواب الرحيم لا إله إلا الله. الآن أنا مضطر لأعود بكم إلى هذه الآية مرة عند كلمة واحدة. قال فتوبوا إلى بارئكم. كلام متناسب، اسم الرب من البارئ كلام متناسب مع هذا التسلسل في النعم والتسلسل في استحداث المعاصي. يقول توبوا إلى بارئكم، طيب فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم. هذه اللوثة النجسة يجب أن تزال عنكم. وذكر الله سبحانه وتعالى باسمه البارئ لأن البارئ هو الذي خلق، هو المبرأ من كل عيب الله تبارك وتعالى، ولكن هو أيضا جل جلاله الذي خلق خلقه مبرئين من العيوب. أنتم خلقتم مبرئين من العيوب، أنتم مبرؤون من العيوب، هكذا خلقتم. فالذي جعلكم تكتنزون العيوب
هو أنتم ونفوسكم الخبيثة. إذا فتوبوا إلى بارئكم الذي خلقكم مبرئين من العيوب. ذلكم خير لكم عند بارئكم. أيضا ذلكم خير لكم عند الله، عند البارئ المبرأ من كل عيب، المنزه عن كل نقص، وفي نفس الوقت هو الذي خلقكم بريئين من كل عيب. هذه انتهت يا سيدي. خذوا الثانية، خذوا الثانية. أتدرون ماذا يعني اسم الله الباري؟ أنا لو سألتكم قبلها يعني هل المخاطبون برسالة موسى ألهذا خلقه الله للعناد، للفجور، أم خلقهم لشيء آخر؟ أنت هل خلقك للمعصية أم للطاعة؟ ولذلك يوم تسمع هو الله الخالق البارئ المصور، الخالق الموجد البارئ الذي جعلك في وجودك متناسبا في صورتك وكل شيء متناسبا مع الدور الذي ستقوم به. البارئ هو الموجد للمخلوق وفقا للدور الذي سيقوم به. أبدا، لأنه عند ذلك يكون هذا المخلوق مبرأ من العجز عن القيام بدوره، وعندما لا يكون قادرا على القيام بدوره ويكون معذورا لا يكون مكلفا. فالبارئ جل جلاله هو الذي خلقك لما جعل لك من دور. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم. ما دام البارئ هو الذي خلقك متناسبا مع الدور الذي تقوم به. السؤال: هل الدور الذي خلقتم من أجله هو هذا العناد؟ هو عبادة العجل؟ هو إنكار نعم الله عليكم؟ ما هذا؟ ألا ترون كيف تناسب اسم الباري هنا في وسط هذا الإنكار وهذه النعم؟ نعم كثيرة وإنكار عجيب، مع أنه برأهم جل جلاله في أصل خلقتهم مبرؤون من العيوب، وليس فيهم إلا عيب واحد، أنهم غير مخلدين. خلاص، عيب الفناء فيه. الوحيد الذي ليس فيه عيب، مبرأ من كل عيب، هو الله، منزه من كل شيء من العيوب، هو الله الباري المبرأ من كل عيب، منزه من كل عيب. أما أنت فقد برأك لتقوم بالدور الذي من أجله خلقت. الشيخ نائم: خلق الله أذنك، تخرف انت وذانك، قل له والله يا ذان. سؤال: الماء الذي في داخلك مر، لماذا؟ ليه؟ بتلاقي في سائل في الأذن بدبك. ليه مر؟ بتقول لك برأني الله هكذا لكي لا تدخل في الحشرات، فلو دخلت هناك تظلش عندك مخ. اسأل عينك
ما هذا السائل المالح؟ بتقول لك لكي تحفظ هذه العين بما يطبق عليها من هذا الجلد. فالمالح الماء المالح هو اللي بيحفظ. طيب ما هذا الماء السائل العذب الذي في الفم؟ قال هنا نعم، لكي نميز به بين كل المذاقات. فالسائل هو سائل، في الفم موجود، في العين موجود. طيب لماذا وجد هذا في الأنف؟ قال يا سيدي حتى يحمي تنفسك من أشياء لا تطيقها عملية التنفس. لذلك أنت هكذا. هذا هو الباري. الباري الذي خلق النملة لكي تأتي بالحب من الحقول، وعندما يأتي وقت الصيف أو تخاف من البلل تخرج الحب وبتكسره من منطقة النبات، من وين ما بيجي الإنبات تكسر من هناك عشان لا تنبت الحبة. لكن نفس النمل لعلمك في نوع من الحبوب اسمها الكزبرة تأتي بها إلى بيتها، فإذا شعرت برطوبة تخرجها وتكسرها 4 مرات، مش نص إلا 4. ليه؟ قال لأن النص تنبت. الكزبرة إذا كسرت نص تنبت. سبحان الباري. الباري خلق كل شيء لمهمته ودوره، وخلقه مؤهلا لذلك. السؤال أنتم عبدتم العجل ألهذا خلقكم؟ اتخذتم العجل ألهذا خلقكم؟ عاندتم رسالة موسى ألهذا خلقكم؟ تكفرون اليوم بمحمد عليه الصلاة والسلام ألهذا خلقكم أم بهذا أوصتكم الرسل؟ وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. هذا هو الأفضل، هذا هو الأفضل لكم. هذا هو تطهير المجتمع، الحياة الاجتماعية ممن يريدون إفسادها طيلة الوقت. المخاطبون في عهد النبي ألم يحدث هذا عندكم؟ نعم حدث. من أجل أن يبقى الأنقياء؟ نعم. لماذا غيرتم صفحة الأنقياء؟ ما لك يا جماعة؟ شايف شو المخفي وراء الكلمات؟ أنتم بأيديكم قتلتوه من أجل أن تطهروا مجتمعكم من هؤلاء، وبقي الأنقياء الذين طهروا المجتمع من الفاسدين. السؤال ما بالكم غيرتم صفحة الأتقياء واتبعتم مذهب المقتولين الفاسدين؟ ليه أشقياء؟ نعم ليه؟ ثم تختم الآية وأنا بقول هذا أمر يجعلنا نصر ونفرح، كأننا احنا مش مغيرين ولا مبدلين. لا والله العظيم نحن نحب الله ونحب رسوله ونحب أصحابه ونحب المؤمنين من أصحاب رسول الله. إذا قصرنا نحن نقصر، نعم،
ولكننا لا نقلب صفحة الخير بصفحة السوء، لا نعود إلى صفحات الجاهلية يا مؤمن. صفحة الجاهلية طويت وفتحت لنا صفحات الإيمان، نحن ننهل منها نورا ومعرفة. أحيانا نخطئ، أحيانا نقصر، ولكن ما زلنا في دائرة الإيمان الذي نسأل الله أن يميتنا عليه. لاحظ ان تعقيب على إنه هو التواب الرحيم، يعني النص القرآني يأتي هنا بشيء إن العرب بيعرفوه بيفهموه ويقف مشدوها عند هذا النص. إنه يعني كده نقول إن الله تواب رحيم، شيء لا بقول إنه بدل اسم الظاهر جاب الضمير ضمير الله، ثم أكده بالضمير ماله المنفصل وهو إنه هو التواب الرحيم. وهو صحيح ضمير فصل، ضمير فصل، ولكنه يزيد المعنى تأكيدا. لا أحد سواه يرحم مثل رحمته، أو يغفر مثل غفرانه، أو يعفو مثل عفوه. إنه هو التواب الرحيم. عندما تختم الآية بهذا الشكل تستطيع أن تقول لنفسك إذا الذي كان يعامل هؤلاء على جرمهم كلما أحدث لهم نعمة أحدثوا له معصية صبر عليهم الحليم الصبور، لأنه هو التواب الرحيم. ومع ذلك اوعوا تفكروا انه انتهى الامر. قتل الفاسدون وبقي الذين لم يعبدوا، وهنا بختم يا مؤمن فانا عارف هكتب. ومع ذلك هؤلاء الخيرون، هؤلاء الخيرون، السياق هكذا يقول واذكروا إذ، يا هل ترى هذا، واذكروا إذ جاءت قبل من قتل الخيرون الفاسدين أم بعد؟ السياق بيقول بعد. واذكروا إذ قلتم يا موسى يا موسى، نعم غير شو يا جماعة، شو رايك؟ تقولوا زي ما قال موسى ربي أرني أنظر إليك. لذلك بعض المفسرين الذين قالوا لا يعابون فيعلمون بكذا، لأن موسى قال لا، موسى قال رب أرني أنظر إليك. هؤلاء ماذا قالوا؟ يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. انتوا فاهمين انهم هذول هؤلاء الذين ظلوا بعد الفاسدين، هؤلاء القسم الذين قتلوا المفسدين. مش قال إنكم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم، قتل عادي في الباب، ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. نعم.
اللي ظلوا قلنا هذول الخيرون الذين قتلوا الجهل الذين عبدوا العجل. ناس ما عبدوش العجل، ما الذي بقي في صدورهم؟ اي شك اللي ظل في صدورهم؟ نعم احنا هذا العجل اللي صنعه شو اسمه ماشي، بس يا اخي احنا مشان نآمن. انتبه يا المؤمن، والله الريح إلك هذا كما ان الريح إلي. انتبه الريح عشان انك بتعلم بعض الشباب. انتبه. وقالوا يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. الله يخلق بيخلق حتى نرى الله شكرا وجهرا. مش راح نآمن إلك حتى نرى الله. هل بقي هنالك مجال لإصلاح نفسيات من هالنوع؟ ما لا. شو ضايق؟ طب الذين عبدوا العجل رتبوا الفكرة معي. أنو اللي قتلهم؟ قومهم الذين لم يعبدوا شيك. فاقتلوا أنفسكم، يعني قسم الذين لم يعبدوا العجل قتلوا الذين عبدوا. ظلوا هذول اللي ما عبدوش. يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. فمن الذي سيقتلهم الآن؟ الله. فأخذتكم الصاعقة وهي صاعقة الموت. شو هذا؟ وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك. اذكروا بكل الحاضرين في زمن النبي، اذكروا إذ قلتم لموسى عليه السلام لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. وقلنا يوم بدك تنكر ما كنتش، إذا نطوي صفحة العصيان وافتح صفحة الإيمان. واضح؟ كنت صرنا مكررينها. إذا بدك يا خواجة تنكر، لا احنا لا ماشي، هذا تاريخك وأنت على تاريخك ماضي، أنت مش مغير ولا مبدل. إذا بتنكر هذا نطوي هذه الصفحة ونفتح صفحة جديدة، لأن احنا العرب هكذا كل ما كانت لنا جاهلية شيء لا يمكن أن نتجاهل إنه احنا بقينا هيك، وهو جزء من تاريخنا نحن. نعم، لكننا طوينا صفحة الجاهلية عندما جاءنا الإسلام وفتحنا صفحة الإيمان. انتوا هكذا تاريخكم الأسود، اطلوا هذه الصفحة وافتحوا صفحة جديدة. لا يا سيدي، بعد من قتلوا إخوانهم قالوا له اسمع لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. ولو لكم من ألف باء عقائد التي علمكم إياها موسى كما يعلمها آدم من البداية، أن الله لا يرى جهرة في الحياة الدنيا، لا يرى. ولكم يا بشر رأيتم موسى عليه السلام ماذا قص عليكم؟ رب أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا. ربه تجلى للجبل وموسى نظر للمتجلى عليه وأصابه الصعق. على رأيكم ماذا لو رأى المتجلي؟ ما الذي سيحصل له؟ هذه عيون غير قابلة، غير قادرة على رؤية الله ما دمنا في الحياة الدنيا. نعم سنراه يوم القيامة، هذا أمر آخر. فموسى عليه السلام صعق شيء، ولهذا السبب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
عندما يصعق الناس يوم القيامة. وهذا بعدين نتحدث عنه يعني مليح، انه في نفختين الناس بتموت وبيعيشوا شيء، فبيموتوا مرتين وبيعيشوا مرتين، القضية لكن في بعدها صعقة، وهي صعقة الغشية، يغشى على الناس، يعني بيغموا، تصير يوم القيامة صعقة، الكل يصعق، الكل بيغمى. قال النبي عليه الصلاة والسلام فأكون أول من يستيقظ، يعني يفتح عينيه، فأرى موسى ممسكا بقوائم العرش، فلا أدري استيقظ قبلي أم أنه لم يصعق، دير بالك شو النبي، أم جوزي بصعقة الطور، لأن كل واحد له صعقة، موسى هذه الصعقة أكلها، فصعقة بصعقة. اللهم صل على الجماعة هنا صعقوا صعقة الموت. الدليل فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. أخرى مرة لعلكم. الآن يا سادة ماتوا وقاموا وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. شو صار؟ فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وراهم كلها بهدل وظلت وإذ استسقى موسى لقومه كلها وإذ اذكر سنأتيها في المرة القادمة إن شاء الله تعالى. إذا نقف يا أخ علي عند قول الله تعالى وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. نسأل الله أن يديم علينا إيماننا وأن يزيدنا حبا في الله ورسوله والمؤمنين وأن ينصر الإسلام والمسلمين أينما كانوا. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله رب